هذا هو محمد. محمد البشير. البشير. الله يبارك. محمد الاسم تاع الاخ. ايوه، يعني هو المرحوم تاع اخيها مع المرحوم مع تاع الوالد. الوالد تاعي توفي في اسبوع الله واحد. يرحمهم. سمينا عليه محمد عليهم. البشير. محمد. محمد، ça va؟ لاباس؟ واش تقولنا على بابا؟ واش تقولنا على باباك؟ واش يقولوا لك صحابك هكذا؟ هو نقول له شو غادي عنده واحد الوسمه يعرف يواجب غاية 5 + 5 يساوي كم؟ بلو. 5 + 5، هذه سنة أولى، قريتها في سنة أولى، 5 + 5 يساوي بلومي. مالا 5 + 5 ماشي 10، 10 زائد بلومي. يعني هو من العائلة كاع من تشوفي تعرفي انت كصحفيه قديمة وكل شيء تعرفي بلومي هو timide، هذا اكثر مني، يعني ما يهضرش كثير. اه، timide. يعني الحمد لله شبهنا الوالدين ان شاء الله. الله يسلمك. يعني صح انت من الصفات تاعك انك ما نهضرش كثير، ما نهضرش surtout الكلام كثير. للمزيد تابعوا جورناليست الصحفي الذي ينطق حرف الراء غاء. إذا عجبك الفيديو ما تنساش j'aime، abonner، partager مع صحابك وخلينا رأيك في التعليقات.